السلام عليكم، مساء الخير عليكم كل الأصدقاء والمتابعين. حابة أعتذر للناس اللي ما قدرت أرد عليهم في المسجات فالحاجة دي أنا بجد مضغوطة وما عندي طريقة كنت أرد على الرسائل كثيرة وكده. في نفس الوقت الشغل ضاغط، أنا شغالة من الصباح يا دوب خلصت دوام، فحاجة صعبة بجد يعني. حابة كده بسرعة أحكي لكم عن حاجة بالنسبة للناس اللي بتسأل من جلسات التخسيس الموضعي. يا جماعة الجلسات دي بتدوي بالدهون، يعني الموجات بتدوي بالدهون والجسم بيتخلص منها عن طريق الليمفاتيك سيستم. فدايما بنقول للناس أو إفرازات الجسم عموما، يعني عرفتوا؟ فدايما بننصح دايما الناس إنهم يشربوا موية كتير قبل كل وجبة ومن الصباح وقبل الجلسة يعني من قبل الجلسة بساعة انت تبتدي. بالنسبة للناس اللي بتسأل هل هي عندها آثار جانبية، هي ما عندها آثار جانبية، هي ما عندها أي آثار جانبية، بالعكس هي معالجة، بتنظم مستوى الهرمونات وبتنظم مستوى السكر في الدم. يعني لو كان عندك سكري بتلقى مستوى السكر دايما في دمك بيكون في النورمال رينج، بيبدأ يزبط. لو بتاخد أنسولين بتاخد أي حاجة بتبتدي تقلل الجرعة معاها. في حاجة مهمة شديد، زي ما نصحنا الناس إنها بتشرب موية كتير قبل الجلسة دي شوية كده هي بتاخد زي ساعة وربع، لأن نحن نشتغل بثلاثة أجهزة علشان ما يحصل ترهل للجلد، علشان ما أحيانا لما يكون في دهون بيكون في ستريتش مارك، بيكون في سلولايت. فنحن بنعمل في الجلسة يعني بنعالج السلولايت وبنعالج الاستريتش مارك، يعني ما عايزين الجلد يكون مترهل. تاني حاجة بالنسبة دي الأسئلة اللي بتجيني دايما عن الموجات فوق الصوتية. تاني حاجة، هل هي مثلا بالنسبة للستات يعني أو البنات عموما بتأثر على الحمل أو الخصوبة أو كده؟ هي بتحفز الحمل، بتنشط الهرمونات وبتنشط المبايض. بالنسبة اللي عندهم مشاكل بتاعة تكيس المبايض أو الناس الستات اللي بيكونوا بيعانوا من تأخر الحمل. تاني في حاجة أنا حابة أقولها من الأسئلة برضو اللي هم بيسألوني منها كتير، هل أنا بكون محروم من الأكل؟ بتاكل عادي، بتشرب، أهم حاجة إنك تكون ماشي بنظام بتاع لايف ستايل. يعني أهم شيء علشان أنت تمشي في نظام أو برنامج بنشط لك حرق الدهون في الجسم، لازم يكون تاني الانتظام في الوجبات. تفطر، تتغدى، تتعشى، آخر وجبة تكون الساعة 7 مساء. حاول بقدر الإمكان إنه يعني الوجبات تكون بانتظام نوعا ما، يعني لازم تفطر، تتغدى، تتعشى. إذا دوامك طويل ممكن يكون في سناكس في النص. أهم حاجة إنك ما تأخر أو ما تلغي وجبة، لكن بنفضل دائما إنه يكون آخر وجبة الساعة 7 مساء، ودي وجبة العشاء ما الغداء، يعني حتكون فطرت قبليها واتغديت. الموية قبل كل وجبة تشرب 2 موية و2 كوب ماء الصباح أول ما تصحى من النوم. دي الحاجات المهمة، لأنه دايما يا جماعة التنظيم مش الرجيم، التنظيم، تنظيم الوجبات ده اللي بيحفز